الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الناس، أهمية التوحيد يملون إن ملكتاله يتوحيد أنجب قابلنا توحيد بتأم أنجب قابلنا هنا. قال رحمه الله الرقم الواحد عندنا وقتر: لقد خلق الله العالم لعبادته. الله جل وعلا فطرة ألمون لأملكوتون فتراتشو عندي أملكوت، وأرسل الرسل ملكتن يوچن ملكوال ليدعو الناس إلى توحيده. ودا الله جل وعلا توحيد ودا عندنتو ببچنيا اندي ملك تري اندي ادرغو كما جمراس كما جرشا ملكتن يوچن ملكوال. وهذا إهدى موالة، وهذا القرآن الكريم إيه يتكبروا يا الله جل وعلا نققر يتكبروا القرآن يهتم بعقيدة التوحيد تكرس ستوال بتوحيد ابنة لاي بتوحيد استمروت لاي تلك تكرس ستوال القرآن من أوله إلى آخره قرآن توحيدنا كما قاله ابن القيم رحمة الله تعالى: القرآن كله توحيد. قرآن باتكالا سلا توحيد نمياتنا ويسلا توحيد فضل، ويسلا شرك كفات، ويسلا توحيد دموز، ويسلا شرك قطات. زرو توحيدنا كسورة الفاتحة كلهم توحيدنا، سورة الناس وكرشاهم كله القرآن كله توحيد. وهذا القرآن الكريم يهتم بعقيدة التوحيد في أكثر سوره. بابزانيا وسورة لي سورة توحيد نمياتنا، ولا سيما سورة المكية سورة مكة سورة، وكذلك سورة مدنية مدينة متورد كلهم باتك علي أبزانيا وسورة سورة توحيدنا. ويبين يميابرارانو بتجماري ضرر الشرك على الفرد والجماعة. يا شرك قدات يهم دمو توحيد يمتو قدات على الفرد بنتلام والجماعة عند مهبرسبم عند أمم عند جمعام شرك يمياسكتلو قدات يابرار القرآن. وهو سبب الهلاك في الدنيا. شرك بدنيا لا يتفات بلا مصيبة يتلياي بلان دي متى مكنيات يونال. والخلود في نار الآخرة بآخرة جهنم دمو مزوترن ياس فرد المارن. شرك قداتو بدنيا بيتشاد لم يا آخرة دمو قداتو جهنم استيازوترال. نعم إن الرسل ملائكتنيوج جميعا باتكالاي بدأوا دعواتهم جمروال إلى التوحيد. ورزي توحيد إنه مجمر دعوة جمروا بس الذي أمرهم الله بتبليغه للناس. الله أدرسوا بلو يا ززاتهم ملائكت سجمروا بتوحيد إنه يجمروت بالله تزاز. نعم قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. كانت بفيت عندم ملكتني ألاكنم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه ودسو ملكوتا ويتزاز بالنسة ونجي بالنور لتنجي من بلن أنه قدايكو لا إله إلا أنا كني بستكر بأون من ملك بسمايمهم بمدر لا يلم بميل. سلذي فاعبدون إنهم بيتشاملكو بأملكو تنتلون يميل ملك تأسيزا ننجي. كانت بفيت عندنم النبي ألاكنم ملك تنيا ألاكنم أنت من دزين ألاكننو. سورة الأنبياء عند مثالي: وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عند مثالي أشرف البشر أشرف الأنبياء والمرسلين يهونوت
رسول عليه الصلاة والسلام بقي 13 عاما في مكة. رسول بقي قرتوال قويتوال 13 عاما في مكة. 13 عامات مكة علي كنت بلو سل التوحيد سيسبك نبى الرسول عليه الصلاة والسلام، وهو يدعو قومه إلى التوحيد، إلى توحيد الله. ساتشو مكة لاي هزبو تشاتشون ود التوحيد نبر ستارو ينبروا 13 عامات ملو. ودعائه وحده دون سواه. الله بيتشاندي لمنو حاجاتشو لباتشو الله بيتشالن دين تلتل ارداتشو سلتاتشو خوفاتشو رجاتشو توكلاتشو بالله بيتشاندي هون هزبوچاچون سيمكرو نبر رسول عليه الصلاة والسلام. وكان فيما أنزل الله عليه، نعم الله جل وعلا مكالاي يالو كاور دباتشو ساتشو لاي وست اندو كنغغرو كقرانو سورة الجن لاي قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل بلاتشو إنما أدعو ربي إني ملمنو مما صنو مكجلو يملمنو ما ملكو ربي جيتا إنه الله إنه ولا أشرك به أحدا بدعاء لاي بأملكوت لاي بس لاي عندنم على قرام بلاتشو الساتشو انكوا اندزين تازازوت مالنو رسول عليه الصلاة والسلام ويربي الرسول ملك تنياو صلى الله عليه وسلم انكباك بو ياسادقالو أتبعه تكتاو تشاتشون صحابو تشاتشون على التوحيد منذ الصغر بتوحيد لاي ينكباكبونهم يصدقوت كيس أنا نتاچو جمرو صحابوچن. فيقول لابن عمه عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لمثال لاغوتاچو لج ገና ህፃን እንደነበረ غلام ወጣት እንደነበረ ገና 10 ምናምን ቤት ላይ ምን ይሉታል? إذا سألت فاسأل الله يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك. سبحان الله أنت لجي هوي إني أستمرها اللو نقراتوشن أستمرها اللو الله انطبق الله يطبق حال الله انطبق الله انتاقنيو الله سبحان الله. وفيما قال له كانوا تدموا من بلوال إذا سألت حاجة كان له قداي كان له إذا سألت ستطيق فاسأل الله اللهم بچا طيق السنو مملس له السنو مسماه السنو حاجة ميوطا. وإذا استعنت فاستعن بالله اجزا ارداتك فلك ودي الله شش بالله تردا بالله تاجز ياجزهل. ይሄ እንግዲህ ከህፃነት ጀምሮ ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የሚያስተምሩት። وهذا التوحيد ይሄ ተውሂድ እንግዲህ ቁርአን ትኩረት ሰጠበት፣ ነቢያቶች ዳዕዋ የጀመሩበት፣ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አብዛኛው እድሜያቸውን የጨረሱበት፣ ሱሐቦቻቸውን ኮትኩቶ ያሰደጉበት ተውሂድ هو حقيقة دين الإسلام يسلمنا أونة وراسه إيه نو توحيد نو حقيقة إسلام سبال توحيد نو يعني توحيد إسلام إلا الذي بني عليه إسلامنا يتجنبابت مسارة توحيدنا، والذي لا يقبل الله من أحد سواه. الله جل وعلا كتوحيد وجه كمان ما أكل أي كبلم كمان ما أكل مننا ما يكبلم توحيد كلا الله ودكنه ما نيا أملكوت. نعم سوستنياو لقد علم رسول الله برقت استمرال رسول صلى الله عليه وسلم أصحابه بالدربوچاچون أن يبدأوا دعوتهم للناس بالتوحيد. ساتشو جمروا قدموا أباتوچاچو نبياتو جمروا صحابوچن استمروا دعوة مارك سيفلقوا صحابوچ انديادرقوم مادرق دمو سيفلقوا بتوحيد اندجمروم استمرواچوال. لقد علم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يبدأوا دعوتهم للناس بالتوحيد بتوحيد. فقال لمعاذ رضي الله عنه حينما أرسله إلى اليمن، معاذ بن جبل عالم أمير أرجو داعي أرجو ود يمن سيهدو سيلكاتشو رسول عليه الصلاة والسلام كمدينة ود يمن سيلكاتشو يمن الزاني كافر أقرن بك إنك تأتي قوما
አህለ ኪታብ አንተ ትሄዳለህ ወደ ይሁዳና ወደ ነሳራ ትሄዳለህ ስለዚህ فليكن يهون አሉት أول ما تدعوهم إليه يمجمّريا النسون متتراو نغر شهادة أن لا إله إلا الله يهون لا إله إلا الله وده التوحيد راجعونه وفي رواية بل لا زغبا رواية البخاري وهينيو إلى أن يوحد الله عندي نتلو عندي ليوت بأملكو الله بيتش عندي لمنو لا الله بيتش عندي أردو الله بيتش ألوهيا عندي أسركبوت نعم إنيام صحابوችን እንከተላለን ከዛፊት ረሱልን እንከተላለን نعم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة መከተል አለብን በተውሂድ መጀመር አለብን ለصحابوችን መከተል አለብን በተውሂድ እንደጀመሩ نعم اتبع سبيل من أناب إلي تكتل ودني تملسوت መንገድ አንቢያዎች صحابوች አራተኛው ነጥብ إن توحيدكو يتمثل في شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله توحيد بلو مالت لا إله إلا الله مالتنا ما أجروا لا إله إلا الله محمد رسول الله توحيدنا كلمة التوحيد تبالا لك كلمة الإخلاص كلمة الطيبة كلمة الإسلام تبالا لك ومعناها لا إله إلا الله مالت ترجمها لا معبود بحق إلا الله بحق من ملك يلم كالله سكر الله بستكر محمد رسول الله بلو ما ردمه لا عبادة أملكه يلم إلا ما جاء به رسول الله إلا ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ما أملك يلم برسول منقر به ننجي لذلك عندنا رموج توحيد المتبوع إلى أجوال توحيد لا إله توحيد المعبود تملاكن منتل الله الماردنا محمد رسول الله يميلون دمو توحيد المتبوع مكة البجة رسول بجة مكة الماردنا رسول بمكة المنتل وهي التي هي لا إله إلا الله أن محمد رسول الله وهي التي يدخل بها الكفار الإسلام كهديان ودسلمنا ميقبوبة بر بلا إله إلا الله محمد رسول الله لأنها سلهونتشنو مفتاح الجنة يجنة بر قلف نتش قلف دمو ترسالو لا إله إلا الله دمو مسفرتالو ترسالات وتدخل صاحبها لا إله إلا الله يعلم صوم تاسقبالج الجنة جنة إذا لم ينقضها بناقض كالشرك أو كلمة الكفر نعم لا إله إلا الله يا لا تنم جنة تكتالج لا إله إلا الله إذا لم ينقضها كلا فرسات بناقض بافراش نواقض الإسلام بتبلو ويدمو نعم حكم المرتد بلو علماء ያስቀምጣሉ ወደ 10 አካባቢ ይጠቅሳሉ 10 ብቻ አይደለም አብዛኛው ጊዜ የሚከሰቱ ናቸው 10ዎቹ የተባለው ከሽርክ መስል ሽርክ لا اله الا الله ያፈርሳል እስልምናን ያፈርሳል አው كلمة الكفر ወይ ክደት ንግግር سب الله ورسوله الله يطبقنا اللهم صل ለምሳሌ كفر ወደ ቀርቃሉ كلمة الكفر ሰውየው በንግግርም ሊከፍር ይችላል ማለት ነው سبحان الله سلازي لا إله إلا الله اسكالا فرسات درس لا إله إلا الله تتقمال لك يوم القيامة يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله سبحان الله لا إله إلا الله الله مجر شاتشن يا سمر لن بزيك واتشلن أمستنيا ونتب لقد عرض كفار قريش برقت أقربوا نبرا نزاك هاديان كقريش ونوت لقد عرض كفار قريش على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام انقدي الله توحيد قرآن ورد باتشو توحيد بتوحيد متمولى نبياتوچم ወንድሞቻቸው አባቶቻቸው በተውሂድ ጀመሩ ሰሃቦችን በተውሂድ አሳደጉ ዳዕዋ ያረጋሉ በተቃራኒው ደግሞ ኩፋር ቁረይሽ ዳዕዋ ተውሂድ እንዳይደረግ እንቅፋት ይሆኑ ነበር ለማስቆም የተለያየ ነገር ያረጋሉ
ከማስቆም ከመከሩበት አንዱ لقد عرض كفار قريش كاديان كقريشوች አቀረቡ ለረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም الملك ስልጣን እንሰጣለን ተውሂድ አትበለ لا اله الا الله አትበል የፈለከውን አምልክ አንተ ከፈለክ ብቻ ተውሂድ አትበል ስልጣን እንስተክ والمال ገንዘብ እንስተክ والزواج ሚስት ምርጥ ሴት እንሰጣለን ብቻ አንተ ተውሂድ አትጣራ وغيرها ሌሎችም ስጦታዎች አቀረቡላቸው من متع الدنيا حياة الدنيا من متع الحياة حياة الدنيا متقاقميا ነገር ሰው የሚፈልገው ነገር ለምን مقابل أن يترك دعوة التوحيد توحيدን ጥሪ እንድተው የአማልክቶቻቸውን ማንቆሸሽ እንድተው አይጠቅሙም አይጎዱም እነዚህ ተዋቸው ማለት እንድተው ودوا لو تدهن فيدهنون أنت تنسو تلسالسة كنسو كاستير يودالو سبحان الله الله قن يلم فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين الله قن نعم حق تناقر يمتال لهن يتازز كوني فادر قبلوا أتشوال أن يترك دعوة التوحيد ومهاجمة الأصنام ጣዖቶችን ሙጊያ ጣዖቶችን ሁጁም ማድረግ ጣዖቶችን ማንቋሸሽ ጣዖቶችን ማጥላላትን ተው ይሄ ገንዘብ እንሰጣለን ሴት እንሰጣለን ገንዘብ ንግስና ዛሬ እኮ አብዛኛው ዳዒዎች አላህ ይጠበቃቸው ሲቀር አብሶ ከህዝብያ በገንዘብ በሴት በስልጣን ነው እኮ ያሰሯቸው نعم إذا أكلت بطون استحيت العيون لالو عربوش يا بلواتشوال بقى ساكت حق ينقرم سلفية منهج السلفية منهج حق مهونون يعقل نقرقم بتكماتكم يا سلطال سنتو قرآن كرتو قرآن حفظو حديث كرتو حزبية زند كوچلال لمن بزي غنزب دنيا فتنة الله المستعان نعم فلم يرضى منهم ذلك رسول قرن بيالو نعم إذا لم هي شركان بجي باندجي صحايم باندجي بتارقو إذا لم دنيا آلا قومم قالوا بل استمر في دعوته صلى الله عليه وسلم عندو قتلوا بالتوحيد قتلوا دعواتهم يتحمل الأذى የሚደርስባቸውን አዛ እየተሸከሙ ሶብር ያደረጉ فاصبر وما صبرك إلا بالله واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل الله يا برتاتاቸው የደገፋቸው በصبر واستعينوا بالصبر والصلاة ያላቸው በረቱ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም በአላህ መንገድም አዛ ደረሳቸው አዛ ሱብሃንአላህ لقد الله من على النبياتوች ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين يا بسراتشون يا سدستاتشون يا تناكراتشون يا دروچون قصص ينقراتشون نعم يتحمل الأذى مع صحابتي كصحابوቻቸው إلى أن انتصرت دعوة التوحيد كصبر بوانا مجم نعم دلوتها التوحيد اسكي مساج درس الله اندي اسكي رناتشو درس مدينة تصدو كاغراتشو واتو مدينة تدراجتو مكان كفتو صلوات ربي وسلامه عليه نعم إلى أن انتصرت دعوة التوحيد بعد 13 عاما كأسرى 3 عامات بوهالا كتسددوا بوهالا كذا بوهالا مكة يدو ب8 عامة هجرة فتح مكة إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فتح مبين الله كفت الله شنو نعم وفتحت مكة تكفتج بعد ذلك كذي صبر بهالا كذي دعوة بهالا وكسرت الأصنام
ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሰባበሩ እነዛን ጣዖቶች መጀመሪያ በአፋቸው አንቋሻቸው ጀርህ አደረጋቸው አሁን ደግሞ በአካላቸው በእጃቸው መራ ሚንኩም ሙንከራን فليغيره بيده አልቻሉም መጀመሪያ ይሄን فمن لم يستطع فبلسانه بلسان ችሎ ነበር ومن لم يستطع فبقلبه تركه هاجر من مكة لا إله إلا الله صبروا معنا صبروا والرسول صلى الله عليه وسلم يقول مكة كفتو طاو كصبروا بهالا ይሄን ቁርአን የቀሩ جاء الحق حق متى توحيد متى اسلمنا متى وزحق الباطل شرك وجدال توجد إن الباطل كان زهوقا باطل توجاج ነው حق ناجلهم بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق باطل يوجدال سدستኛው ነጥብ التوحيد وظيفة المسلم في الحياة توحيد የሙስሊም ድርሻ ነው የሙስሊም ስራ ነው ሁሌ ተውሂድ ጋር انفكاك ማድረግ የለበትም መለየት የለበትም فيبدأ حياته بالتوحيد طوات بتوحيد جمرال حياة الدنيا بتوحيد نورال ويودعها بالتوحيد بتوحيد السنابتها ثلاثين دنيا من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة يوم من الدهر وداع رجل ويودعها بتوحيد جرساتنا نعم ووظيفته في الحياة بذيك الدنيا مسينوراتهم درشاونو يسرى درشاو توحيدنا إقامة التوحيد توحيد معكم بملاسو بلبو بتكبارو والدعوة إلى التوحيد والتوحيد متاراتنا وحياة موني على لبتان المسلم لأن التوحيد يوحد المؤمنين لمن توحيد يمسلموين أنه يتبقال مسلم أنه يرقال حق سلهونا ويجمعهم على كلمة التوحيد بلا إله إلا الله بتوحيد نقر مسلموين أنه سبسبال يفلقال دموه فنسأل الله يمن طيق والله النو أن يجعل كلمة التوحيد إن أدرك إن توحيد نقر آخر كلامنا من الدنيا ما جرش علي يما جرش الدنيا لك سن السنابت لا إله إلا الله إن أدرك لن إن وفقا خاتماتين إن أسامر يمن طيق والله النو ويجمع المسلمين مسلموين من سبسب على كلمة التوحيد بتوحيد نقر لاي إنه ولي ذلك والقادر عليه إن شاء الله تعالى تلك وانا رئيسنا الله سمتوكم متقم ودرقان وبالله التوفيق